الاستاذ محمد رمضان طلع في فيديو قبل الحفله بتاعت امريكا وقال لك يا جماعه، اللي انا هعمله في الحفله دي ممكن بعد كده اتمنع من دخول امريكا، وممكن اصلا يوصل الامر ان انا يتقبض عليا هناك. فاحنا توقعنا بقى بصراحه ان الراجل هيعمل اللي ما اتعملش، هيروح يهاجمهم هناك ويخبط ويعمل ويتكلم في القضيه بقى ويهاجمهم في دعمهم للكيان والافلام دي كلها. لكن بصراحه الراجل الطيب المحترم ده عمل اللي كلنا عمرنا ما كنا نتوقعه ونتخيله. لبس اللبس اللي انتوا شايفينه قدامكم دوت، وطلع يرقص باللبس ده ويوجه صورة لينا بره مصر على ان احنا كلنا كده، ولا عندنا المثال ده. والله يا استاذ محمد، حضرتك وفيت وكفيت وعملت اللي محدش كان يتوقعه ولا يتخيله. الله يبارك لك يا باشا. الله يبارك لك يا باشا، انت احييت حاجة من سنة 1835 كانت الناس كلها بتهاجمها، واحييت مهنة جميلة راقية كان الرجالة بيشتغلوها مكان الستات الراقصات، ويلبسوا اللبس الجميل اللي حضرتك لبسته دوت. وبصراحة يعني نشكرك على انك فكرتنا بالماضي الجميل بتاعنا، اللي هو مش بتاعنا يعني عامة، ده كانوا العبيد اللي بيلبسوا كده او بيشتغلوا المهنة دي، لان محمد علي باشا كان منع الراقصات من الرقص، من مهنة الرقص، وطردهم بره القاهرة. وكانوا الشيوخ اياميها وشيوخ الازهر كلهم رافضين شغلة الرقصات، فطلع لنا شغلة الراقص او الخوال. والله يا استاذ محمد نشكرك ان انت فكرتنا بالماضي ده. السلام عليكم.